احنا اليوم قراءتنا انه الوضع الحالي لا يمكن ان يستمر. وانا جيت قبل هنا بحذاكم وقلت قبل 25 بايامات قلت لهم راهو هذه المنظومه نتاع ما قبل 25 هي تؤول الى السقوط. وانا نقول اليوم انه المنظومه نتاع 25 جويلية اليوم راهي تتهاوى وراهي ضعفت، وانه الشعب ما عادش عندها الدعم الشعبي كما قبل. ولكن المشكله الكل فيما فماش مخرج. علينا ان نقترح مخرج للتوانسه، والمخرج هذايا هو ينجم يعيد لهم الامل. وقتها التوانسه باش يساندوا الاثنيه اللي راهو فيها الامل. هذا دورنا. بالطبيعه انت تقول لي تنجم تنسى يمشيوا ولا ما يمشيوش، هذا صحيح. ولكن انا قراءتي انه اذا كان نقترحوا مجموعه من معناها لي ميزور، احنا نقولوا من المقترحات اللي تنجم تخرج البلاد من الازمه، حقيقه اجراءات الى غير ذلك، راهو هذا ممكن ينجم يرجع الامل للتوانسه.